ما شاء الله الدخول الله يطيب اعمالك. مبروك والفرحة تزيد ندعي عسى يعم الأمن والله يجنبنا الفتن في كل عصر وكل زمن ونسعى لمستقبل سعيد ونسعى لمستقبل سعيد. مساكم الله بالخير يا جميع. انا اشكر هالبادري هذه الخوال والزملاء الموجودين عندك، حقيقه هذا شرف لنا والله، غطيتوا على عملتنا، احنا والله عملتنا على ما قال حاجه عارضه ويعملونا والله كل الناس، ولكن الله وفقنا انه جت بوقت يمكن انا اقول دوك علمي كان تبي العلم دوك، وانسبه عني اذا احد سالك مسكنك لو صار بين اربع بنوك ما عطوك ريال واحد لو تلك، ما ابوه اصفى بل قرابه من اخوك، ولا ابوه اشنع من طعون ولا خذلك، ومن بعد امك برك يجيبوك واحسن الصحبه وكن عون الهلك. هذه قلتها انا. لا لا صح لسانك والله. انا خم علي والله بالخير قام مذكرين شاعرنا يا هلا بالخير وساعه مبارك الله يبارك فيك. احنا على مقام ما احنا نسوي شيء انت كل شيء، ولكن رسالة النبي موصلة يا بعد الله يطول عمره. الأستاذ سالم الخمعلي يقوم بتكريم الشاعر أهدى مبلع الآن. اجتماعاتكم وتضحيتكم بهالوقت يستاهل يبو ناي. يستاهل يبو ناي. الله يطول عمرك ما شاء الله. وهذا طال عمرك يا بعد هذا ببشت منشود سمو سيد يا بعد. خاف يعرس الرجل يا ابو زيد يا خال، خاف يعرس، خلوا يعرس يستاهل يا حسرة والله. يستاهل البشت عاد هذا والله عليك سمو سيد. يستاهل والله يستاهل العرس ولا صلاة جمعة؟ صلاة جمعة صلاة جمعة ولا عياد ولا عياد نتخبر مع زيبي. لا يستاهلون لك يا بعد. حي الله يطول اعماركم ان شاء الله. سالم زيد الخمعلي يقوم بتكريم فهد مبلع ابو نايف. ما شاء الله هذا درع شكرا تحبير. الموضوع على انتم اجتمعتوا صادق هذا، لان هذا الرد جميل وتقدير يستاهل وحث على فعل الخير. يستاهل. انا اشكرك والله اشكرك والله اشكرك هذا الاستاذ صالح مبلع يستاهلون والله الشكر والتقدير. تحبون الطيب وسهل الطيب مساكم الله بالخير. سلام نزكى من الريحان لا عطر الصبح بنفاسه واجمل من العشب بالريضان عقب المطر ما حد انداسه واعذب من اللي نزل هتان ساعة تلقاه بالكاسه ولذ من تمرة المسكان الطير دوب ولمس راسه واحلى من النوم للسهران على الكنب لا سهد راسه ورق من نسمة البستان لا هب ريحه ونسناسه ولين من الورد بالاغصان تذوب في كف لماسه سلام نابع من الوجدان مشاعر القلب واحساسه. استقبل سعيد العيد فرحه بشعر يا هلا والله.
وسهلا الله يا هلا وسهلا علمك علم الطيب والخير الشاعر فهد مبلع وشقيقه صالح مبلع ما شاء الله امتداد لك احنا نفتخر باللي تسويته احنا فخرنا اي والله دائما اشيل الحمد لله عدم اي والله يعني من الفرحه انا يمكن الحين طلع بي كلام او تقول ليه لان الموقف احيانا يخليك تتكلم الموقف يخليك تتكلم والله ما يفوت خير ما في شك ما في شك والله ما في شك جاب الوقت حساس جاب الوقت الناس بعد ارحامه شكرا لك تركت قراباتك والله يصير سبب ان شاء الله الناس ترجع شفنا الرجال اللي تهدي بالملايين وعمامه وعيال فهد يا ناشد العنه من كان رمز الرحم رمز الكرم والأخوة اللي بوقت اللازمة ما اختفى بان أثبت وجوده بالكرم والمروة صحيح بنا حادثة بين الأخوان لكن زمان اليوم صحيح بنا حادثة بين الأخوان وواجب على الأخوان حق الأخوة لكن زمان اليوم قاسي وفتان مما سمعنا من المصايب تشوه ويبقى فهد للمجد والطيب عنوان ومضرب مثل لا تكثر الهرج شوه وسلامتك ما شاء الله الشباب كلهم متواجدين الشاعر فهد الان عنده قصيده لحقت الاخوه الاول حلوه والله انا الاخوه ها ابو نايف عطنا قصيده الاخو مكرره هذه قبل شوي ولكن يقول دوك علمي سانت ابي العلم دوك وانسبه عني اذا احد اسالك مسكنك لو صار بين اربع بنوك ما عطوك ريال واحد لو تهلك ما ابو هصفه بالقرابه من اخوك ولا ابو اشنع من طعون ولا خذلك ومن بعد امك برك يجيبوك واحسن الصحبه وكن عون الهلك وسلامتك بد ما تنعى رفيجك وينعاك يالله يا حي نخافك ونرجيك نطلب رضاك ورحمتك يوم نلقاك وسلامتكم الله يطول اعمارك وانا اعتبركم اخوتي اللي كل الله يديم انت بايام ويا بعدين لا لا الله بفجر يعني يوفق الانسان مذبح نيتك طيب مذبح بعضك اللاعبين كان يسجل قد هدف قال لك يقول هدف نجيب له كاس بطوله يلقي من الهدف عويران بلقيك يا معلم عوايدك شيخ مدتك مالها رده هلا يا هلا بالخم علي عد مشر النود رفيق اليمين بحجه الليل والشده هلا بك يا ابو زيد وبعيد عن المنقود علينا لزم ما بان يا صاحب عده تجملت وحييت النخا يا سفير الجود وغيرك لبس ثوب ولا هو على قده تخيرت جزلات المواقف ولك مردود على مثلها ما دام خاطرك ايوه انت انا اشوف الناس يحبونه وانا احبه قصيد قلته انا اللي سمعته والله استنسته وهي لي قالت تحبا قلت اي والله اغليت ويا كبرنا حبي الحضره جنابت قره عيون وبهقت لي ربافيت وعزي العين مولعت في غيابت حبت يخليني وانا عايش فيت لا سولو فوبت فز قلبي ونابت حايل يا حايل بالغلا مني ضاهيت لو باع بالكيلو جواهر ترابت يا ديرتي الله من الزين معطيت بنفدت وضلعانت ومسايل اشعابت ومتميزة في طبع حي الربافيس مضرب مثل للجود حي الربابت يا على رب العرش يسي مفاليت نموت بت يا دارنا وانحيابت كم عين غايب لا تطرات يبتيت وتكمن سعادة غايبت لا وطابت وسلامتك اللي يطري عليها العشب والغيم والسيل ويبتي على دار شمالت سحايب الدير تلي يملك نحبها حيل عز الله ندمعي عليها همايل وعز الله الليبة مقر ومداهيل ولي لا بتنبه مال مثلها مثايل اللابت اللي تطر بنبت عليل محلى كلام الشمري بالقباي يزين قول قلت تفضل على الهيل وقولت بعد حي تشاف العلايل تميزه باسم الكرم بالتفاصيل من عدة قرون تعدن سمايل ويبقون عنوان الكرم ولا قاويل لو ما بيجي منهم يكود الحلايل واطلب من الله بالليال المقابيل يلم شمل المغترب للنزايل ويرتاح قلبه من العنا صار على الويل ويلم شمله عقب فرق الشمايل هو الوحيد اللي عليه سندزين سبحانه المعبود راعي الفضائل وسلامتك يقول يا موطني الله يحميك
القلب ينبض في غلاك، واللي نوى بشر عليك يموت ما در ندن سحماك. يا موطني شعب مليك عشنا على طاهر ثراك، يا موطني منك إليك القلب ينبض في غلاك. حبيت أنا أمسي عليك ببيات شعر من غلاك. سلامتك يا ابو زيد، وافي والله على هالتكريم، يستاهل فهد الشاعر فهد مبلع اخوه صالح، وانت سباق فعل الخير دائما. الله يوفقك. اي والله وجهك الله لا يهين. اقصد ما اقصد اي اتخمش معك. اشبدك سلام مني لو جيها فليحه، سلام نحلى من حليب المغاثير، الشك يا ربعي ترون نزيحة في جمعنا هذا نسوق التباشير. لو كان تبعدنا السنين الشحيحة، قلوبنا متقاربة دون تأخير. سلام عليكم. أقعد معك وأقوم وأمشي ممشاك، أنساك وأسهي ثم أنسى ونديك، وأذكر أني ذاكرك قبل منساك، أنا أشهد أن الرب كل شيء معطيك، يا سيدي ربي وشو سواك. صح حسان، صح حسان، هذا هيبت عليك ما اخر قصيده، اسمعوني اخر قصيده. حلو اقول جيتها وكلمتها وهو بها رجلي، قلت الطف بحال المنه وها رجلك، كم مره عنيت يمك ام رجلي وانت ولا مره عنيت رجلك، نزعت من شان شوفتك خجلي، وانت المغرور تعذر بخجلك، حللت في شرعك تنفيذ قتلي وانا ما اقدر على تنفيذه قتلك. قال انت صاحي ولا بخبل؟ قلت ان كنت مجنونا فلطف بخبلك. يروح روح الروح شديت حبلي وعندك خبر. هذا ويتطرق على لسان وحده، قلت زانت يا زوجي وقام الحظ، اجهدوا ورابض حظي، عطنا المفاتيح وانت رض مع شلتك عبيد وانفضي، يومك شباب وعودك غض، لو ساعة عنك ما مضي، واليوم عود وزينك فض، وراسك من الشيب مبيضي، البس نعولك ويلا نض، وهيا معي يا شقا حظي، وغض البصر يا عشيري غض، ولا تلمسن وانت متوضي. سلامتك. شاعر فهد مبلع، انت قلت ابيات عن قيادة المرأة، عطنا الابيات هذه. سم ابشر. تكفين يا بنتي وانا بوت تكفين، بلهون لاسقتي على الدرب بلهون، وعند التقاطع لازم نتهدين، خلي طويلين الشوارب يمرون، ونعاكس اسم الدرب ناس الشياطين، صيحي عليهم بالبواري يهجون، يكفي ربي شرهم قول يمين، واشرار خلقه جعلها ما يفيدون، معقول اشوفك يا الحبيبة تسوقين، كفن بها الشنطة وكفن درقسون، ودي اشوفك بكل مجال تخدمين الا القيادة شرها غير مأمون، ترد البنت علي تقول ابشر يا ابو يمرك على الراس والعين، انساها لله وسكت امشي على الهون، وابشر بعزك لو تبي للفلبين، قبل امس ليلون واليوم ليلون، نمو تريح خلق ادنى البزارين، وامي وخواتي ليبكها يريدون اعمارنا راحت الطبخ ووعيد، سبحان من امره على الكاف والنون، وانعاكس بالدرب ناس. مساكم الله بالخير. نشكركم على حفاوه الاستقبال والترحيب والتكريم، الله يطول اعماركم. باسمكم نشكر جميع القائمين بحفلنا هذا، عساهم يسلمون، فارشين الأرض بزل فارشين، واجفين من نصاهم يرحبون، المبلع قالها عن الحاضرين بنيابة قلتها وقولوا تمون. الله يطول أعماركم، ألف مليون شكر لكم يا بعد. شكرا لك.